السلام عليكم. هاي الباجة اليوم باجة عمر الفرة. هذا الشغل ده اوف اوف اوف، هريسة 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 هريسة. اوف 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 اوف، والله عاشت يدك ابو خطاب. والله هذا الشغل لو بلا مهروس هريسه. بعد التصوير نكمل الموضوع. يلا السلام عليكم. الفصل الثاني، هاي الكمية اليوم المشاوي. شوف شغل عمر الفرة، شوف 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 شوف، يا عيني يا عيني، لك شنو هاي؟ شوف شوف لك شنو هاي؟ ها هذا شغل عمر الفرة. هذا ترى يا جماعة هذا مو حمس، ترى خلي ببالكم هذا كله شوي. يا ويلي، ها ما ادري وين راح، ها ما ادري وين صار ده. ثرم ثرم يا عيني. اخذ واستمتع، اخذ واستمتع. ايك مريدة مريدة. نيجي للمرحلة الثالثة. يا عين، اوف اوف اوف، الجد اللي وصيناك عليه وين هو؟ يا يمه دقيقة، لا شوف لي الجد اللي وصيناك عليه. شباب تجون اليوم، شباب بنات ما انطلع بنفسه خلي يجيني. افتح لي خلينا نشوف الجدي مالي ايش صار بيه. يا الله ما اقدر امد ايدي، حار رايح منتهي مهروس. يا يمه اوف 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 يا اويلي، ولك شنو هاي عموري؟ شباب اللي يريد يذوق وياكل ويحس بطعم الاكل اليوم يجيني يم عمر الفرة. عمر احمد الفرة واقطع. يلا يلا شباب شيلوا لنا اياه على السيارة. حج جدر الاخ، تعال خلينا نشوفكم جدر الاخ اللي مسوينا اياه اليوم. هي اليوم ها بس سوب. يا بعد يلا واليابا تعال، واليابا تعالي. ها يا ويلي عليك. يا على الختامي. يا يابا يا يابا على المهروسات. يا يابا اصبر خلينا. يا يمه رايح رايح منتهي عمي، رايح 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 رايح. اويلي اوف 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 رايح. والله عاشت ايدك ابو خطاب. هذا رايح منتهي حجي، هذا وهذا وهذا رايح منتهي. سد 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 سد. افتح لي ذاك شنو تحت، راح اجيب هسه علاء وننتهينا وننتهي الموضوع. يا الله هذا بالمكبوس هذا همينا. يبا عمر الفرة واقطع، اللي يريد ياكل عمر الفرة واقطع. السلام عليكم. حياك ابو عبود.